بالنسبة يعني بعيدا عن الرجال الدين، يعني أي شخص يثير هذه المشكلة أو هذه الضجة أو هذا الإجراء اللي يتخذه هو بعيدا عن السلم الأهلي، يعني هذا يولد فد مشاحنات أو يولد فد يعني كلام طائفي، وهذا يعزز التفرقة بين المسلمين أو بين الطوائف الأخرى. فهذا يعني احنا نعتبره يجب أن يكون ضمن إطار الدولة وضمن المحتوى الهابط، حتى يعني يكون رادع لهذا الموضوع. لابد هنالك رادع من قبل الدولة إلى هكذا أمور طائفية، لأن العراق عادة احنا العراق متحضر بجميع أطيافه، سنة وشيعة وكرد وصابئة ويزيدية، فلا بد هنالك رادع من قبل الدولة إلى هكذا أمور الذي تطرح الطائفية في المجتمع العراقي وبالساحة العراقية. فلا بد هنالك إجراء قانوني يحد من هذه الحالة. أكيد هذا محتوى هابط، لازم يعني الدولة توقف هاي كتواصل اجتماعي، برامج تثير الجدل، تثير الطوائف الاجتماعية، لازم توقفها. يا لازم احنا دائما نلاحظ بعض تواصل اجتماعي يثيرون الفتن، واحنا مو من صالحنا بهاي الاجواء، بالعكس احنا نريد يعني برامج تواصل اجتماعي تكون تجمعنا. صراحة اليوم احنا مجتمعنا يؤدي الواجب، شنو يسمع الغلط ويسمع الصحيح منين؟ من العالم الديني. اليوم الشباب تسمع حكاية من العالم الديني وتاخذ الإجراء السريع.